ها بما انه بعربه غدره برا. سيارة ثانية. يا شباب يرحم ابوك معلم، السيارات هذين معروفات المنو؟ المقر منو بيها؟ المقر مين؟ هدول سيارات عطلانات. يعني الكم يعني ما انت بتعرف كان مفخخ تحت ولا لا؟ كان مزروع له شيء؟ هدول لنا هاي من الضربة، من اثر الضربة صارت. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. Komutanım bir tane araç yeni patlatma yaptılar. Gördüğün gibi. بس ما حد استشهد من الشباب، بس ما في جرحى. لا الحمد لله رب العالمين. Komutanım şehitlerimiz yoktur Allah'a şükür. Yaralarımız var, bir şey yoktur başka. ما في الحمد لله اصابات، الحمد لله بس اكبر نعمه. ابو عبدو وين الشباب؟ ما شاف. خلاص طلعناهم طلعناهم. Bir tane arsa هذول عندهم مركبين كاميرات. Komutanım biraz zaman gene video gönderirim sizlere.